السلام عليكم. إذا اليوم غادي نشوفو أول درس في الوورد ديال التريتمون دو تكست، واللي غادي نشوفو فيه لا ميزون فورم. غادي نديرو حنا دوكيمون بالعربية، ونفس لا ميزون فورم اللي كتابليكا على العربية هي لا ميزون فورم اللي كتابليكا على اللغة الفرنسية. إذا حنا المشكل اللي كتكون عندنا في اللغة العربية هي المشكلة ديال لورينتاسيون دو تكست، ملي كنبغيو نكتبو كيتقلب لينا لو تكست. دونك أول حاجة كنفتح لو دوكيمون وورد ديالي العادي، ثم كنمشي لهنا بلاصة لو كورسور، هنا كنحيد كنردها اورينتاسيون دروات اغوش باش نبقى نكتب من اليسار لليمين. ثم قلنا كيف ما بغا يكون دوكيمون بالعربية أولا بالفرنسية أولا بالإنجليزية كنمشي لو مود بغويون، ضروري كنكليكي هنا لتحت على مود بغويون، وكنبدا لا فراب ديالي أو كيلومتر، يعني بلا ما نصايب لا ميزون فورم. دونك غنولي نبدا نكتب التكست ديالي عادي. دونك أنا عندي هنايا ان تكست واجد مكتوب هنايا، غادي نشوفو لو تكست اللي عندي هنا واجد. إذا ها هو لو تكست في لو مود بغويون كتبتو واجد. دونك إذا أول حاجة شنو غادي ندير ملي كنسيف لو تكست ديالي في لافراب أو كيلومتر في لو مود بغويون، هي كنسجلو. حنا قلنا دايما ملي كنبغيو نسجلو يا إما كنكليكيو على هاد لا ديسكيت، ولا كنمشيو فيشيي وكنديرو اونغيستري، ولا كنديرو اونغيستري سو، أولا كنشوفو لو راكورسي كلافيي كونترول بلس اس. دونك أنا غادي ندير اونغيستري سو، غادي نسجلو عندي في لو بيرو، وغادي نسميه تقرير. بما أنه هو تقرير غادي نسميه هنايا تقرير باش نعقل عليه، راه سميتو تقرير. دوكيمون وورد كنختار النوع ديالو، واش دوكيمون وورد عادي ولا من 97/2003. دونك أنا نخليه دوكيمون وورد عادي. دونك أنا سجلت الدوكيمون ديالي. من بعد غادي ندوز لو مود، من بعد غادي نصايب لي فوت دورتوغراف اللي عندي. دونك فيما غادي نشوف شي سولينيومون غادي نشوف هنا. دونك معطانيش غادي نصحى راسي، أنا خليتها بالعاني باش نصحى صافي معطانيش تصحيح مزيان. دونك هنا عندنا ثانويات، هنا غادي تصحح لينا مزيان. غادي نقلبو هنا تحقيق، ثم هنا تعميم. دونك غادي نشوفو واش باقي شي فوت دورتوغراف أخرى. مبقات حتى شي فوت دورتوغراف أخرى، نسجلو هاد اللي عندنا ديال الفوت، نسجلو دابا من صححنا لي فوت دورتوغراف. ابخي شنو غادي نديرو دابا؟ سالينا لا فراب او كيلومتر، الدوكيمون ديالنا هو كامل واجد. سالينا لا كوريكسيون دورتوغراف، غادي ندوزو دابا لو مود باج. دونك من لو مود باج أول حاجة كنديروها في لو مود باج هي كنمشيو لا ميزون باج، كنشوفو لورينتاسيون واش بغيناه بيزاج أولا بغيناه بورتري. دونك حنا غنخليو الدوكيمون ديالنا يكون بورتري عادي. من بعد ما كنساليو لورينتاسيون غادي نشوفو لي مارج. دونك يا إما بغينا مارج نورمال نخليوهم عاديين، إتخوات، موديري، لارج، أولا أون ميغوار. دونك كنشوفو هنا كيعطيونا القياس ديال باغ إكزومبل إتخوات من الفوق كتبقى لنا 1 متر 27، من التحت 1 متر 27، أغوش 1 متر 27، أدغوات 1 متر 27. حنا غنديرو اون مارج بيرسوناليزي ديالنا. دونك من اللور نخليو ديك 2,5 سنتيمتر، من أغوش غادي نقص أنا شوية لا مارج أغوش غندير 2 سنتيمتر، أدغوات غادي نزيد ندير 3,5 سنتيمتر، سي ترو ندير حتى 4 سنتيمتر، و أون با نخليه 2,5 سنتيمتر. دونك هاد لي مارج هادو هما. دايما إلا كان عندي لو دوكيمون مكتوب بالعربية لا مارج أدغوات كنكبرها ولا مارج أغوش كنصغرها. كان عندي دوكيمون مكتوب بالفرونسي لا مارج غوش كنصغرها ولا مارج دغوات كنكبرها باش كياخد اون فورم. دونك هو اختار الفورم ديالو. عندنا لا مارج أدغوات كبيرة، عندنا لا مارج غوش صغيرة. من بعد ما سالينا فا اونغيستري، سالينا الريغلاج ديالنا ديال لي مارج ديالنا. شنو غادي نديرو دابا؟ غندوزو لا ميزون فورم ديال الدوكيمون لوي ميم. دونك عندنا هنا التاريخ، إذا دايما التاريخ تيكون أغوش على اليسار. دونك شنو غادي نديرولو؟ غادي نمشيو هاد اللي هو ان باراغراف دابا بالنسبة لينا حنا، غادي نديرولو ان روتري باش يمشي لينا أغوش. دونك غادي نديرولو حنا ان روتري ديال 9 سنتيمتر باش يمشي لينا أغوش. نزيدو واحد شوية، دونك ها هو روتري ديال 9 سنتيمتر. الاسم، رقم التأجير، الإطار، ومقر العمل بغا نخليوه هنا، يبقى في هاد البلاصة هنا ماشي مشكل. إلى السيد النائب الإقليمي حتى هي غادي تمشي حتى هي ب9 سنتيمتر. دونك كنكليكيو هنا غادي نكتبو هنا 9 سنتيمتر، 9 سنتيمتر. إلى سيد حتى سيدي سليمان غادي تمشي بكتر من 9 سنتيمتر
باش تجينا قريبة شوية هنا، غادي نديرو ليها حنايا 11 سنتيمتر. دونك غادي نديرو 11 سنتيمتر. إذا هاهي سيدي سليمان على يد حتى هي غادي تمشي ب9 سنتيمتر. دونك على يد سيدي سليمان الأخرى حتى هي غادي تمشي ب11 سنتيمتر. ملي كنجيو نشوفو كنلقاو عندنا ان الينيومون ديال هاد الكتابة ديالنا كاملة عندنا فيها ان الينيومون. الموضوع تيبقى هنا في بلاصتو، سلامة بوجود مولانا الإمام، بغيناها تكون سونطري على لاباج كاملة. دونك غادي نسيليكسيونيوها هنا، غادي نمشيو لأكوي وغادي نسونطريوها باش تجينا سونطري على لاباج كاملة. دونك حنا قادينا بقات لينا التوقيع لتحت، حتى هي غادي نعطيوها ان روتري ديال 9 سنتيمتر اغوش. دايما كنبقاو نزيدو في هنا في لي سنتيمتر ويا اولا كنكتبوه كيف ما كتبنا قبيله حتى كتوصل لينا 9 سنتيمتر. ها هي عندنا 9 سنتيمتر. دونك ها هو لو دوكيمون ديالنا بدا كياخد شويه ديال لا فورم ديالو من بعد ما قد حنا هاد اللي قادينا دابا هما لي روتري. لي روتري اما اغوش اولا لي روتري ادروات. افون هما لي روتري اغوش يعني من اليسار، افون شحال عندنا، ابخي من اليمين شحال عندنا. دونك هنايا دايما كنقادو يا اما كنبقاو بلا تو بي وهو كيبان لينا قدامنا شنو تيوقع، اولا تنكتبوها تو سامبلومون. دونك هادي نحيدها من هنايا، خاصها تبقى عندي هنايا صفر هنا. دونك هاهي عندنا الدوكيمون ديالنا مقاد. مازال غادي نزيدو نقادو شويه. انا بغيت هادو يكونوا كاملين اللي عندي هنا يكونوا سونطري. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني هاد الباراغراف مع هاد الباراغراف كاملين وغادي ندير ليهم في هاد البلاصه هنا يكونوا سونطري. دونك كلشي تيولي عندي سونطري هنايا. واخا كنرجعو للسطر كتبقى عندي هنا سونطري الى السيد النائب الاقليمي سيدي سليمان على يد، كلشي هنا ولا عندي سونطري. ها لا فورم ديال الدوكيمون ديالنا. باقي غادي نصايبو دابا لي باراغراف. اذا شاك باراغراف كيخص يكون عندها ان روتري في لا بروميير لين. دونك غنسيليكسيوني هاد الباراغراف ديالي هنايا لا ميزون باج. باراغراف تنديرو ليه هاد لا بوتيت توبي هنا، كنمشي لو روتري لا بروميير لين وكندير ليها ان روتري ديال نديرو 2.5 سنتيمتر. دونك ها هي حتى الباراغراف الثانية غادي نديرو ليها ان روتري ديال 2.5 سنتيمتر. بروميير لين غادي ندير لها ان روتري ديال مشينا بزاف 2.5 سنتيمتر. دونك تيبقاو عندنا لي روتري مقادين. حتى هاد الباراغراف هذا هو غادي نديرو له ان روتري ديال 2.5 سنتيمتر. من بعد ما قادينا لي روتري كاملين صافي، لي روتري ديالنا هما هادو كاملين. شنو غادي نقادو دابا؟ غادي نقادو لي زيسباسمون. دونك هاد الاسم ما بغيتهاش تبقى لاصقه ليا هنا الفوق، غادي نهبطها ب 30 بوين. نو هاد حنا درنا ان ابخي. دونك غادي نانولي بكونترول زد صافي. دونك حنا خصنا هاد الاسم ورقم التأجير والإطار ومقر العمل كاملين يهبطوا. دونك ليسباس اللي غادي نديرو غيكون قبل منهم، يا إما نختار هادي وندير ليسباس أبخي منها غادي يهبطو، أولا نختار هادي وندير ليسباس أفون. غادي يبقى عندي نفس المشكل اللي هو أنهم تيهبطو. دونك غادي ندير إسباس أبخي، غادي نهبطها هنا ب 36 بوان. من هنا غادي ندير إسباس أبخي وغادي نهبطها ب 36 بوان أخرى. دونك أنا هبطت هادي عاوتاني من هادي هي من سيدي سليمان غادي ندير 36 بوان باش نعطيها شويه ديال من الموضوع. غادي ندير ان اسباس ديال 36 بوان. من سلامة بوجود مولانا الامام غادي ندير اسباس صغير شويه ندير ليها يلاه 18. من هادي حتى هي غادي ندير ليها يلاه 18 لان حنا تقريبا نفس وسط نفس الباراغراف. حتى هادي غادي ندير ليها يلاه 18. هادي هنا ابري غادي نعطيها ان اسباسمون كبير ندير ليها 48 باش تبقى عندي هنايا التوقيع. دونك الا جينا نشوفو على ان الدوكيمون ديالي بدا كياخد شويه ديال لا فورم. الا مشينا نشوفو في لامبريسيون ها هو الدوكيمون بدا كياخد ان بو دو فورم. دونك ها سالينا من لي روتري، سالينا من لي زيسباسمون، سالينا من لي مارك دو باراغراف اللي عندنا هنايا. هاد الموضوع حنا عارفين ديما ان الموضوع تتكون اون غرا. دونك غادي نسيليكسيونينا الموضوع، غادي نمشي لاكوي غادي نردها اون غرا، او يمكن ليا نسولينيي الموضوع بحدها. دونك غنسيليكسيوني الموضوع بحدها ونسولينيها. التوقيع حتى هي غادي تكون عندي اون غرا. دونك حتى هي ندير ليها
اون غرا، وكيولي عندي انايا الدوكيمون ديالي هو هذا. صايبتلو لا ميزون فورم ديالو، غادي نشوف دابا لا ميزون فورم فينال ديالو كي ولات. دونك ها هو لو دوكيمون ديالي، صايبتلو لا ميزون فورم ديالو باش ملي كنمشيو لا ميزون باج كنصايبو لو روتري هاكو افون اي ابخي لي زيسباس لي روتري ملي كنبغيو نكحزو الكتابه ديالنا اليمين او اليسار، لي زيسباسمون ملي كنبغيو نفرقو ما بين لي باراغراف الفوق او لتحت. ثم كنقادو هاد لا بروميير لين ديال الباراغراف كنديرو ليها ان بوتي روتري. ابري الا عندي شي دي لات دي كاركتير اللي خصهم يكونوا اون غرا او لا خصهم يكونوا ايطاليك او لا خصهم يكونوا سولينيي، تنسيليكسيونيهم من اكوي نقادهم هنا. الا بان لي انني باغ اكزومبل خصني نزيد شي شويه نكبر لا طاي ديال هاد سلامة بوجود مولانا الإمام، تنسيليكسيونيها كنختار ليها لا طاي ديالها ندير لها اون طاي 14 حتى الموضوع، نسيليكسيوني الموضوع بوحدو حتى هو نعطي اون طاي ديال 14. ثم بقات ليا آخر حاجة كنديرها هو أنني غادي نختار هاد لي 3 باراغراف اللي هنا غادي نجوستيفيهم، يعني كنقاد ليهم الخطوطة ديالهم يوليو يساليو في نفس الخط ديالهم، متيبقاش خط فايت خط، تيوليو مقادين في نفس لو روتري اللي عندنا هنا هو نفس لو روتري اللي عندنا هنايا. بالطريقة تنكونو قادينا لا ميزون فورم ديال ان دوكيمون كيف ما بغات تكون باش كنقادوها. أول حاجة كنقادو لي مارش، كنديرو دي مارش بيرسوناليزي ديالنا. تاني حاجة كنقادو لي روتري ديال كل باراغراف بغينا نقادوها. تالت حاجة كنقادو لي زيسباسمون من هنا باش كنهبطو شحال ما بغينا ديال لي لين أو شحال ما بغينا ديال لي بوان. من بعد كنوليو نقادو على لي بوليس ديالنا اللي غاديين يكونو اون غرا اللي غاديين يكونو كبار، ثم كنجوستيفيو في الآخر الدوكيمون ديالنا كنجوستيفيوه، وفي الأخير كيعطينا ان دوكيمون بيان فورمي مقاد مزيان.